ريوان، المركز الأول للتصوير بالأشعة التشخيصية. رجعنا لكم فقرة جديدة من العيادة. هلا أنا رح أحكي عن الألتراساوند أو التصوير بالأمواج فوق الصوتية. هلا كثير من الناس بفكروا إنه التصوير بالأمواج الصوتية للنساء فقط وللحمل. إحنا بنستخدمه في جراحة المسالك البولية للرجال وللنساء وللأطفال مشان نشوف المثانة البولية، وعند الرجال البروستيت. الفحص بيتم بأشعة غير مرئية، وهي الأشعة صوتية أو أعلى من الصوت، غير مؤذية أبداً، ممكن نعملها بأي وقت، ما بتأثرش على الجنين، ما بتأثر على الجسم، وما فيها أشعة أصلاً. الفحص بيكون بنحط جل على الجهاز وبعدين بنحطه على المنطقة اللي بدنا نفحصها. الأشعة الفوق صوتية بتدخل بالأشياء وبالأنسجة وبترتد لنا. الشغلة اللي فيها مي زي هون عندنا المثانة البولية مبين عليها إنها بتبين سوداء. بنوقف الصورة بنقلبها على الجهة الثانية، بعدين بناخدها بالعرض، هيك بنشوف المثانة من كل أبعادها، يمين ويسار، فوق وتحت، وبنشوف كمان تخن المثانة. وبعدين كمان ممكن إنه نقيس قد ايه كبر المثانة نفسها، بحيث انه نعرف قد ايه في داخل المثانة. هلا اخذنا الارتفاع وهي العرض، وهلا بناخذ العمق تبعها كمان من هون لهون. هلا احنا بس اخذنا هدول الثلاثة، اعطتني انه في بالمثانة هلا 129 ml. هذا مفيد جدا لما نيجي بدنا نعمل فحوصات خاصة لقوة دفع البول، ولقد ايه المثانة بتتوسع، وقد ايه ممكن انها تحفظ بداخلها. بعدين بننزل شوي لتحت وبنتفرج على البروستيت. البروستيت في طريقتين لفحصها، واحدة عن طريق البطن وواحدة عن طريق فتحة الشرج. عن طريق البطن من خلال المثانة لما تكون ملانة بنعكس شوي البروب، تبين عندنا البروستيت، نقلبها لهون، بعدين بناخذها بالعرض. هلا بنشوف البروستيت تبعتك. مبروك عندك بروستيت، بس شكلها هلا بنشوف اذا شكلها طبيعي، اوكي مبدئيا، بس نشوف قد ايه حجمها. فبالحجم هي شوف هاي الطول من هون لهون، بعدين العرض اخر اشي عشان نعرف قد ايه حجم البروستيت. اوكي، حجم البروستيت عنده 17. الحجم الطبيعي لشخص ناضج 20 سي سي او 20 جرام للبروستيت. لما تكون اكبر من هيك معناها في عندنا تضخم، لما تكون اصغر من هيك بيكون لسه ما بلغت كامل حجمها. طبعا كمان اذا في حصى بالمثانه البوليه، اذا في التهابات بجدار المثانه البوليه ممكن تبين معنا. الحمد لله هون احنا ما في عندنا لا التهابات ولا في حصى. الحصى ببين إشي أسود داخل المثانة البولية. جدار المثانة البولية كمان مبين معانا هون، إذا بحط لكم الكاسر عليه هون، هاي جدار المثانة البولية. هون جدار المثانة البولية مبين هيك، بيكون نظيف عادة. وهي هون تخنه ببين معانا العضلة تبعتها كاملة. هلا بنرجع بنحكي هذا الفحص ما بيأثر على المريض، ما في منه آثار جانبية، ممكن نعمله بكل يوم بأي يوم. مفيد جدا عشان نعرف إذا في حصى بالمسالك البولية بطريقة سريعة ورخيصة نسبيا، وبنفس الوقت ما بتأثر على صحة المريض. عشان هيك هلا رح نشوف كمان الكلى. ارفع ايدك فوق، ايوه. هلا نشوف الكلية اليسار، نطلب من المريض ياخذ نفس. ايوه، هاي الطحال، نشوف هاي الكلية. ايوه هاي كليتك، ممتاز. هاي واحدة، وهاي بالعرض كمان. هاي الكلية كويسة، ما فيها حصى وما فيها. طيب هلا احنا شفنا كليته، تأكدنا انه ما فيها حصى، تأكدنا انه ما فيها تسكير، تأكدنا انه الحشوة تبعت الكلية او اللحمة تبعت الكلية حجمها كويس، اللي هي بتنتج للبول، وعلى الاغلب هيك معناها انه الكلية شغالة منيح. نرجع بنشوف الكلية الثانية اللي على الجهة اليمين، نتأكد منها. ممتاز، أبدعت. هلا هيك، هاي كمان هون بنشوف الكلية، وكمان إذا بنطلع لفوق شوية ممكن نشوفها تحت الكبد هون. خذ نفس. ايوه.
الغدا مبين منيح هلا قوي. وهيك بنشوف الكلية من جوا، بنشوف إذا فيها حصى، بنشوف إذا فيها انتفاخ. شغلة واحدة بالالتراساوند ما بتبين بالمسالك البولية، الحالب. إذا في حصى بالحالب ما حيبين على الالتراساوند، لازم نعمل فحوصات تانية زي الصور الطبقية المحورية عشان يبين. بنشوفكم بفقرات تانية من الأطباء السبعة، وبتمنى أنكم تكونوا استفدتوا من هاي الفقرة.